السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. هنا البنات درت واحد المخيمرات هكا امرين وقلت نشاركهم معكم، مرحبا بكم. البنات اللي دخلوا عندي اول مرة ديروا abonner، متابعه، commentaire زوين، like باش يوصلكم جميع les vidéos ديالي، ومرحبا بكم. نبداو على بركة الله. المقادير والطريقة. هنا البنات حتى بديت تفكرت غنصور معكم. هنا درت كيلو ديال الطحينه. البنات غير جربوا هاد الطريقة، كيلو ديال الطحين ال force النوعية المزيانه، وكاس ديال الفينو، جوج معالق ديال الخميره، معلقه ديال السكر، ومعلقة ديال الملحة حسب الذوق. هو الفينو البنات وريتو لكم حتى درتو عاد تفكرتكم. كيلو ديال ال force البنات، سواء في المخمار العامر سواء في المخمار اللي ناشف، راه كيجي زوين وكيجي غير دلكيه وعطية حقه في الدليك. كيلو ديال ال force نوعية مزيانه في الكاس عامر ديال الفينو. بغيتي تضوبلي المقادير ضوبليهم، بغيتي تنقصي نقصي. صافي كندلكو كنعجنو بالماء دافي مع كما كتعرفوا دابا شوية بارد الحال. غادي ندلكو مزيان مزيان لان المخمار كيبغي يدلك بحال الملوي باش كيجي ناجح 100%. المهم غادي ندلكو مزيان وهكا وغادي نحطو يخمر هو الاول، عاد ندوز نصايب معكم الحشوه. المهم الحشوه سهلة، غير انا درتو وقلت غادي نشاركو معكم. ودابا ان شاء الله مقبلين على شهر رمضان والصيام، راه كيجي زوين حتى هو في الفطور، كيجي عملي اقتصادي وزوين. وانتم البنات الحشوه ديروا داكشي اللي عندكم. انا شاركت معكم هنا الحشوه اللي درت انا. كندلك البنات بالكف ديال اليد حتى كيطلق لي المخمار مزيان. هنا انا ما بغيتو يطلق، ما ندير له لا زيت لا والو، غنغطيه بواحد المنديل ونخليه يخمر. هنا الحشوه البنات، الفلافل، جوج فلفلات حمر، جوج خضر، جوج بصلات، وستر ديال la dinde، العطريه، درت شوية ديال الزيت، الملحة. غادي ندير القزبر حبوب، الخرقوم والبزار عادي، وشوية ديال السكينجبير، شوية البنات معلقه ديال التحميره، وشوية البنات ديال الحارة غير شوية، حيت مي غادي تشحر ليا هادشي غادي نزيد شوية ديال الزعتر ومعلقة ديال الهريسه اللي بغاها اختيارية البنات. غادي نخلط الحشوه ديالي مزيان وغادي نديرها تشحر على نار مهيله ونخليها تبرد. هنا غربلت الفينو فين غنقرص المخمار ديالي، غربلته هنايا. صافي غادي نقطعو على شكل القياس اللي بغيت انا. المهم نتوما ديروا 200 غرام، 160. انا درت هنا في هاد العامرين باش ما يجيونيش غلاط بزاف، درت 150 غرام في الوحدة. المهم اللي كتخدم هكا غير للدار بلا ما تعبري، ديري عينك ميزانك. درت شوية ديال الزيت في يدي هكا وتنعبرو ونحط. صافي ولفت البنات العبار انا في كل شيء، في الملوي، في المخمار، في كل شيء ولفت هكا كنعبر. صافي وكنحط في الفينو كنقرص عادي ونخليه حتى يرتاح شي شوية، حتى يخمر، حتى كتجي فيه الخميره، عاد كنعمرو باش كيجيني خفيف من الداخل. المهم غنبقى هكا حتى قطعتهم كاملين هنايا وكنحطهم في الفينو بحال غنقرصهم ناشفين. ها نتوما الكمية اللي عطاتني، درت 150 غرام في الوحدة حتى 160 غرام ماشي مشكل. كنغطيهم هنا يرتاحوا شوية باش ما تقطعش ليا العجينة. هنا الحشوه ديالي تشحرات، غادي نزيد واحد المعلقة كبيرة ديال الزعتر، معلقه كبيرة ديال الهريسه. البنات اللي عندها الزيتون تقطع الزيتون خضر وتزيدو، وشوية ديال القزبر هكا الربيع، واللي بغات تزيد الفرماج تزيدو، الحشوه ديري داكشي اللي عندك. المهم انا هادشي اللي كاين درتو. هنا البنات الطريقة بانني قسمت على حساب شحال عندي من مخماره، شديت واحد الطبسيل كلشي على داك الطبسيل اختي. يا اختي قال لك جديد ليه جده والبالي لا تفرط فيه. هاد الطبسيل جبتو من عكوزتي، كنقي فيه الصراحة الزرارع وكندير فيه هاد العمارة باش تبرد ليا. قسمتها على حساب المخمارات اللي عندي. ديروا هاد الطريقة والله العظيم غادي تعجبكم، ما تبقاوش تحيروا نقصي من هادي وزيدي من هادي. صافي كتجيبي العمارة هي هادي. صافي درت القياس اللي عندي ديال العمارة، قسمتها على حساب المخمارات اللي عندي. صافي وغادي نبدا نعمر المخمار ديالي وانا مرتاحة البنات. المهم البنات الحشوه ديروا داكشي اللي عندكم. انا درت la dinde، ممكن ديروا كفته، ممكن ديروا الطون، ديروا داكشي اللي كاين عندكم. المهم la dinde الكفتة راه كتجي زوينة. غادي نقرص شوية البنات، ما تقرصوش في الوسط، ضربوا غير الجناب، خليو شوية الوسط غليظ باش ما تخرجش لكم الحشوه. هانتيا الحشوه اختي مقسومة، ما تقولي تزيدي من هادي وتبقاي حيره وتشد لك الوقت، قسميها منها كتبرد دغيا وتبرد تماما البنات الحشوه، عاد عمرو بها المخيمرات. صافي كنقرص هكا وكنشد ليها فمها مزيان. صافي وكنقرص بالفينو. انا ما غنقرصهمش البنات، عاد نطيب une fois غادي يرتاحوا شوية، نسالي التعمار يرتاحوا شوية، كنغطيهم بين ما نوجد المقله ونوجد فين غنحطو هذا. صافي كنبدا نطيب، ما كنقرصهمش بحال المخمار اللي ناشف. ديروا هاد الطريقة راه غادي تعجبكم وغتجيكم سهلة، يعني كديروا هنا وهنا. كنبقى هكا هكا حتى كنكمل. الكمية اللي عندي ما شاء الله كيلو ديال الطحين وكاس ديال الفينو، جوج معالق ديال الخميره، معلقه ديال السكر، معلقه ديال الملح على حسب الذوق. عطاو ما شاء الله الخير والبركة ديال المخيمرات عامرين. ديري اختي الناس اللي خدامين، ديريهم اختي، ديريهم في الفريغو، ديريهم اختي في الثلاجة غير تحت يدوزو لك 3 ايام 4 ايام. المهم انا شاركت معكم داكشي اللي درت، وعواشركم مبروكه، واللي وصلت حتى لهنا تخلي لي متابعه commentaire، الله يجازيكم بخير، وتبارطاجي القناة ديالي فضلا وليس امرا، لان التصوير شي شوية صعيب، المونتاج وهذا ما كتلقايش المشاهدة، كتعكزي انك تصوري شي وصفه مرة اخرى. ونتمنى يعجبكم la vidéo ديالي، وما تبخلوش عليا البنات ب les likes و commentaire زوين. وغنبقى هكا حتى كملت الكمية. هانتوما البنات جبت قد الحبات اللي عندي ديال المخمار قد العمارة، صافي جات هي هذيك، صافي بقات هاد الاخرى حتى هي عمرتها. صافي دابا غادي نغطيهم غير بين ما نوجد هكا المقله وفين غنحط وداكشي. صافي غادي نبدا نطيبها. هما البنات راه خمروا، انا ما قرصتهمش، غير خمروا شوية طلقوا ليا. صافي غادي نبدا نطيب. انا كنطيب البنات في مقلة طيفال، ماشي ديك المقله الثقيلة، الطيفال وليت كنطيب فيها الملوي، كنطيب فيها المخمار. الطيفال ما تكونوش ما بقيتوش كطيبوا فيه مثلا البغرير، واخا تكونوا كطيبوا فيه البغرير صراحة، المهم غير تكون شوية ثقيلة. صافي وغادي نقرص المخماره ديالي عادية، تبارك الله كلشي كيعرف يقرص، كلشي كيعرف يدير المخمار. ايوا صافي المقله ديالي كتسخن ونقص العافية، وغادي نبقى نطيب وانا كنقلب حتى نكمل الكمية اللي عندي. وهذا الشيء اللي كاين البنات، وعواشركم مبروكه، وشكرا لكم بزاف الناس اللي كتجرب الوصفات ديالنا خصوص في رمضان الكريم. كاين بزاف ديال الفيديوهات ان شاء الله غادي نشاركهم معكم. نتمنى غير نلقى تفاعل منكم، الله يسهل عليكم، الله يجازيكم بخير. ديروا غير les likes البنات، les likes باش يتشاف. وهذا الشيء اللي كاين. وصافي غادي نقرص دابا المقيله ديالي هكا غتسخن، وغادي نبدا نقرص. الاخرى كطيب، كنقرص هنايا الثانية. كما كتشوفوا الحشوه راه خارجه من المخمار. كنرقو شوية باش ما يجينيش غليظ بزاف. بغيتي اختي تقرصيهم كامل عاد تبداي طيب قرصيهم، ماشي مشكل. هنا انا كنقرص نيشان. انت راه بديت كنطيب، شوفي كيجي تبارك الله، كيجي خفيف كيجي زوين ورطب، وكيجي خاوي من الداخل، والعماره كتبقى باينة. صافي كنطيب ونحط، لان شوية البوطه جاتني بعيدة، ما عنديش كيفاش ندور التليفون. كنبقى هكا حتى كنكمل الكمية اللي عندي كاملة. نشوف النار مهيله البنات باش كيجي زوين. هانتوما البنات راه طاب ما شاء الله، جا زوين الصراحة ورطب وجا عامر. راكم عارفين في رمضان او ملي كنكونوا صايمين هكا كنبغيو شي حاجة معمره، يا مخمار يا بيتزا يا مسمن. دابا نشارك معكم ان شاء الله مسمن ديال الشحمه باذن الله. نتمنى غير نلقى تفاعل منكم، وشكرا. عواشركم مبروكه، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر. انا قطعتها لكم البنات باش تشوفوا كي كتجي زوينة ورائعة صراحة، كتستحق انها تجربيها اختي. بزاف الناس غيقولوا لي واش كيلو ديال ال force في كاس ديال الفينو فقط. جربيها اختي وعاد اجي commenter ليا، الله يسهل عليك، وبصحه والراحة. وشكرا، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر. ما تنساوناش البنات ب les likes commentaire زوين ديالكم، كيشجعونا. les likes ال partage فضلا وليس امرا. وتحية كبيرة للمتتبعين ديالي داخل المغرب وخارج المغرب. انا هذاك الخيط.